صباحو. طالعين ويا كادر مجوهرات عبد الله سكتها. المكان كلش احبه، وادي رام. وباكر راح نروح البتراء وعندنا جلسة تصوير طويلة، فراح ناخذ الالماسات ويانا. بس عبد الله ما راح يجي ويانا، جدتي بنتي جيهان. ويه ويه. صباح الخير. صباح النور. مع مين تحكي؟ مع ليزان؟ لا، عم صور للعالم انه احنا رايحين، راح يجوا كادر معانا. يلا جايبين قاصه بيها ذهب، راح ابوقهم وافلت للعراق. بدنا تصوير حلو ان شاء الله. تدلل، راح تشوف، راح اعمل شيء بالصحراء مو طبيعي. الله يسعدك. شكرا. يلا الله معكم.